السلام عليكم، hi guys، ان شاء الله راكم ملاح. حنا رانا ملاح الحمد لله. الميرة ومليح، الميحة والميرة و fort، اجواء جد رائعة. اليوم session shop، يعني شوبيو هذا transfert. En tout cas بدينا فيه la pelle خلاصت، هاي la pelle خلاصت، تروح هكذا sauter la réception، تجي l'inverse تاع la pelle تولي هكذا، خاطرنا la réception. En tout cas نصيحة للجماعة اللي تشوفي évitez الحطب، جري دير l'affaire، دير الحجر، لم الحجر الحجر، بعد couche تاع تراب. السلام عليكم. وعليكم السلام. essaye تكوفري لها حجر ال maximum باش ما يخربولكش فيه. حنا هذه حفرة ما تجينيش باش راح تصوتي. شوفوا معنا كيفاش ناكلوه ماكل وانتم يا اطفال، شنو جيتو ديروا؟ انتو ترايديو نتوما، انت واحد البواك الكبوره يا اخي، قلت لي فيلم نحضر في الكاميرا، واش تقول؟ تبغوا طريقة بعدها تونطرينيو فيها؟ هاي روح تونطريني. بعد 45 minutes هضم هكذاك، جينا على قداه هكذا 40، هاي غربون انا مش دب، هاي قريب على خلاص. هاي قال يا ربي 20% ولا 30% قلب بيشي. Réception terminée. هاي ها غير دوك نديرو هذا ال virage relevé شوي باش كي تهبط من la réception تتركز فيه وتولي خدمة تاع واحد ساعة ونص. ها الميراوي finalisé. كيفاش تجي la pelle الصوجي هكذا الجنب منا تركز وتصوتي وتعثيري وتروح من ال virage وتكمل. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. والراعي الرسمي لهذه ال shop ال biscuit قعدة من المفضلات. تبقوا على خير. دوك يقول لك يعني sponsorisé خاك، bon visionnage كيما يقولوا. يعطيكم الصحة، à la prochaine ان شاء الله، تشاو. يقول لهم كلمة أخيرة. معكم أنس. أنس، تشاو.